السلام عليكم أعزائي، معكم إبراهيم أبو طعمي من قناة مزامير عصرية. صراحة أجاني بعض الطلب حول إني أشرح في برنامج أدوبي أوديشن كيفية عمل تأثيرات للقراء. فإن شاء الله بدي أبدأ الشرح، بس يعني السبب الرئيسي اللي خلاني أعمل هذا الفيديو هو إنه أغلب مقاطع اليوتيوب ما بتعطي الإشي بشكل صريح وبشكل اللي يطلع تأثير حلو للقراء اللي زي ما بنسمعه يعني عالميا. فحبيت أشرح هذا المقطع. وطبعا هذا المقطع اللي بدي أشرحه هو عن التأثيرات اللي موجودة في كلب الأدوبي أوديشن، مش إشي مركب يعني. ما هي برنامج خارجي إحنا مركبينه على أدوبي أوديشن أو إشي من هالنوع. فخلينا نبدأ الشرح. طبعا أنا راح أشرح الأرقام، أو يعني أقول شو الإفكتات وشو الأرقام الموجودة اللي تنكلوها عندكم على البرنامج اللي يطلع عندكم من التأثير. ما راح أشرح شو كل تأثير بيعمل ويعني بدها وقت طويل ساعتها. فخلينا نبدأ. خليني أسجل صوتي عشان نشتغل عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فهاي التسجيل وخلينا نبدأ. طبعا مقياس الصوت عالي أو واطي كيف راح يطلع بنقيسه حسب هذا بسم الله هون هاي الألوان. الرحمن الرحيم. فإحنا لازم الألوان هاي توصل لحد آخر الإصفر، بيكون جيد الصوت بيطلع من البرنامج جيد. فإذا ممنوع يوصل الأحمر أو ممنوع يطب في اللون الأحمر. فإحنا ممكن نعليه شوي هنا بحيث انه نوصل اخر الاصفر زي هيك ماشي الحال يعني. الان التأثير اللي راح نبلش بإفكتس تأثير الريفرب. طبعا بنروح على ريفرب هنا وبنفوت على فول ريفرب. فهون لما تفوتوا على هذا التأثير انقلوا بالضبط هاي الأرقام الموجودة عندي، انقلوها وراح يعطيكم تأثير ريفرب اللي أنا عملته. بنحط ابلاي وبعدها بنفوت على افكتس كمان مرة ريفرب، وبنروح على هاي سراوند ريفرب، ما بعرف كيف تنقرا، نفوت عليها. فاحنا هون بنفوت على فول ميتال. هاي راح يبقى عندكم انتو ديفولت، احنا بنفوت على فول ميتال وبالضبط انقلوا هاي الارقام الموجودة هون قدامكم. انقلوا هاي الارقام وراح يطلع عندكم تأثير المفروض يطلع جيد. فنحط ابلاي. يعني انتوا لما افوت على الارقام وقفوا الفيديو شوي انقلوهن وبعدها كملوا. فهنا مرات لما تحط تأثيرات يا بيوطى الصوت يا بيعلى، فمنرد نعلي شوي. احنا هون طبعا بس عشان نتعلم. كلنا لازم يكون لحد الاصفر، وهي بهيك بيطلع التأثير المفروض. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. طبعا
في كثير تأثيرات ثانية اللي هي لتفتيح الصوت، لتقوية الصوت، في كثير أمور بدها شرحان، بس بدها وقت شوي طويل، أو ممكن نعمل مقطع ثاني. فأنا حبيت أشرح لكم بس عن الصدى، كيف تعملوا الصدى بشكل يطلع الصوت حلو. وهاي بس الأرقام اللي قلنا لكم عنها، انقلوهن عندكم وراح يطلع معكم هذا الصوت. طبعا جودة المايك وحسب شو العدة اللي موجودة عندك هي اللي بتقرر كمان جودة كل اشي موجود. فهذا هو، شكرا لكم جميعا.